حبايبي كده، ايه رأيكم في شيش طاووق اللي هنعمله النهارده؟ جميل جدا وبطريقه سهله. يلا بينا نشوف هنطبقه ازاي. طبعا حبايبي عشان نعمل الشيش طاووق الاول الحاجه اللي هنستخدمها في عصايه الشيش طاووق. انا جبت هنا 4 وراك وخليتهم بالحجم ده كده، وحطيتهم في ميه وملح وليمون وجنزبيل ونقعتهم شويه وصفيتهم. بعد كده جبت 4 طماطمات و4 قرون فلفل حامي وبصلتين، وهوريكم ازاي التقطيع، يعني جهزتها عشان ما اطولش في الوقت، وهوريكم ازاي الفلفل بعمله والطماطم. الفلفل طبعا بجيب الحته اللي هي اللي تحت دي، هروح اقطعها كده، ودي هستخدمها في بقيه الحاجات اللي انا حطاها هنا علشان اضربها في الكبه واعمل الخلطه اللي هنقع فيها الشيش طاووق بتاعي. بعد كده باخد دي واشيل منها اي زوايد كده، اشيل اي زوايد كده في الفيليه بتاعتي، واروح احاول اقطعها بشكل المكعبات ده كده بكل بساطه. اجيب بقى الطماطم، ادي طماطمايه اقطعها على 4 كده نصين، وبعد كده كل واحده ربع، وبعد كده اروح شايله القلب بتاعها كده واخلي اللحم بس اللي موجود ده، والجزء ده مش هرميه، هستخدمه مع بقيه الفلفل والحاجات اللي شلتها، هضربها في الكبه مع بقيه المكونات عشان ما اهدرش حاجه. واجي كده واروح اقطعها من النص بقى قطعتين اللي هي اللحم بس كده، اللي تقدر تخش في العصايه بتاعت الشيش طاووق. ودلوقتي خلصت الطماطم والفلفل، احطهم في بوله كده قصادي، اسحب منهم وانا بطبق الشيش طاووق. وشفتوا حبايبي ده اللي طلع من قلب الطماطم والفلفل، قلت لكم الجزء الاخير دوت اللي مش مفرود هستخدمه في الخلطه اللي هتبل فيها الشيش طاووق. بعد كده هجيب البصل اوريكم برضو بنعمل ايه في البصل كده، نصين وبرضو ل4 بعد كده. طبعا المورق ده اللي هنستخدمه في التقطيع، اجيبها كده ونصين كده بحيث استخدمها برضو تخش في العصايه بالراحه وكويس جدا. طب الجزء اللي ما ينفعش اطلع منه وريقات زي كده من اللي انا هحطها في العصايه، هستخدمها في التتبيله برضو، مش ههدر حاجه، هحطها على الفلفل وعلى الطماطم وهضربها في الكبه. ودلوقتي حبايبي جبت الكبه وهنزل فيها كل الحاجات اللي طلعتها من القلب اللي قلت لكم مش ههدرها واستخدمها، واروح منزلاها عشان افرمها فرم ناعم، وبعدين احط عليها بتاع ربع كوبايه زيت كده خليها تلمع، وبعدين ربع كوبايه خل برضو في الكبه، واقفل الكبه واضربهم كويس. دلوقتي حبايبي شايفين فرمتها فرم ناعم في الكبه كويس جدا. اجيب البوله اللي هتبل فيها وانزل الخليط بتاعي، شفتوا مفروم ازاي ناعم وحلو، والريحه كمان ما اقولكوش، ده لسه محطناش التوابل. وبعد كده اضيف عليه علبه زبادي كبيره كده، والتوابل هحط معلقه كاري مع الفراخ بيبقى ممتاز، وبعدين ربع معلقه قرفه، ربع معلقه جنزبيل بودر، نص معلقه فلفل اسمر، نص معلقه بابريكا، 7 بهارات معلقه كبيره، والملح معلقه كبيره ممسوحه كده. وابتدي بقى اخلط المكونات بتاعتي دي كلها، الريحه في منتهى الجمال اهي، بحيث تندمج كل المكونات مع بعضها بالزبادي، الخلطه جميله جدا. هبتدي بقى اجيب الشيش طاووق بتاعي
اللي انا مقطعاه وخلياه اللي هي الوراك، وانزلها كده في الخلطه دي تتشرب منها كده كويس. وبعد كده هحطها في التلاجة. يستحسن من قبلها بيوم، عملتيها في نفس اليوم يبقى قبل ما تحطيها في العيدان وتحطيها في الفرن او حتى على الجريلا ب4 ساعات. ودلوقتي يا حبايبي هجيب العصيان الشيش بعد ما اتبلت كده والحاجه طلعتها من التلاجة 3-4 ساعات. اجيب بقى الخلطه بتاعتي اللي احنا لسه عاملينها مع بعض، وهجيب وهعصها كده من نفس الخلطه كده وانزلها بصلايه، وبرضه نفس الحكايه طماطمايه، فلفلايه، واروح مطلعه قطعه من الشيش طاووق واروح منزلها عليهم. نفس الحكايه بصلايه، طماطمايه، فلفلايه. ليه انا ببل الحاجات دي من نفس الخلطه؟ عشان لما تخش الفرن او تتشوي ما تتلسوعش وتتحروق، يبقى فيها طراوه كده. وبعد كده اجيب قطعه تاني وانزلها بنفس الترتيب، اخلص السيخ واعمل غيره. اهو حبايبي انا كملت سيخ، هكمل برضو بقيه العيدان لغايه ما تنتهي الكميه واوريها لكم كلها وبعد كده ندخلها الفرن. دلوقتي يا حبايبي خلصت المجموعه كلها اهي، فاتحه الفرن وحطيت الصينيه فيها ميه، فاتحه فرن وشوايه واحطها على الشبكه، ومن وقت للتاني اقعد اقلب فيها لغايه ما تستوي وبعد كده نشوفها مع بعض. ودلوقتي يا حبايبي جبت الصينيه اللي هحطها تقديم وحطيت فيها عيش شامي، فردته كده وقطعته نصين وفردته، وجبت بصله كبيره جوليان كده وحطيت عليها بقدونس ومعلقتين كبار سماق ومعلقه صغيره ملح، واروح ايه حطها كده تحت فرشه تحت الشيش طاووق، وبعد كده اجيبه ونقدمه سوا. ودلوقتي حبايبي بعد ما طلع من الفرن في منتهى الجمال، طبقوه تاكل جنب بطاطس محمره مكرونه زي ما تحبوا، في منتهى الجمال والسهوله. دمتم بصحه وعافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.